بنأمل انه هذا المؤتمر يكون نواة لمؤتمرات ثانية. سوريا بحاجة لأصوات الجميع بمرحلة البناء. معركة البناء لا تقل أهمية عن معركة التحرير، لا تقل صعوبة عن معركة التحرير، فنحن بحاجة لكل هاي الأصوات لتنقل الواقع السوري، لتنقل الوجع السوري، لتساهم بنقل نجاحات السوريين إن شاء الله لمكان أفضل، لواقع أفضل. نحن بحاجة الجميع، وإن شاء الله يكون هذا المؤتمر بإيجابياته وسلبياته هو نواة لمؤتمرات ثانية لتوصل سوريا للمكان اللي تكون فيه قبلي لكل المؤثرين حول العالم.